بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، يدعي البعض أن الإسلام دين السيف والحرب وليس دين الرحمة والسلام، ويقولون الدليل على ذلك آيات القتال المنثورة في القرآن الكريم. فيا ترى هل هذا الادعاء الذي يقوله البعض صحيح وسليم؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم وسار على نهجهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حديثنا اليوم عن آية في سورة البقرة يأمر فيها الحق سبحانه وتعالى المسلمين بقتال المشركين، وهي قوله تعالى: وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ. هذه الآية يتعلق بها الكثيرون ويقولون هذه دعوة صريحة للعنف والصدام، فالأمر بالقتال هنا صريح، وليس بعد ذلك دليل على أن الدين الإسلامي دين يدعو إلى سفك الدماء. هكذا يقول البعض ويروج، ونحن نقول تعالوا نهدأ قليلا ونناقش الأمر بروية وتأني. نقول أنا معك أن الأمر بالقتال في هذه الآية صريح ولا شك في ذلك، ولكن فاتك شيء مهم لا بد منه في فهم النصوص. هناك قاعدة مقررة لدى العلماء تقول إن النص لا بد أن يفهم في ضوء السياق الذي ورد فيه، ولا يصح أن ينتزع من سياقه ويفهم بمعزل عما قبله وما بعده. ما معنى هذا الكلام؟ معناه أن أي نص حتى تستطيع أن تفهمه فهما صحيحا يجب أن تنظر فيما سبقه وفيما لحقه، أي في الكلام الذي قبله والكلام الذي بعده، وذلك حتى تتمكن من فهمه فهما سليما. يعني دعني أعطيك مثالا. لو أن شخصا ما يقول إن أبي يعاني من مرض السكر عافانا الله جميعا، وأنا أحاول قدر استطاعتي أن أحميه من تناول الأطعمة التي تضره، ومن هنا فأنا أمنع أبي من تناول الحلوى. لو سألتك وقلت هل يصح لك أن تصف هذا الولد بالجحود والعقوق؟ ستقول بالطبع لا. أقول لك لكنه يقول أنا أمنع أبي من تناول الحلوى، إنه يمنع والده من أن يأكل الحلوى. تقول لكنك لم تقرأ الكلام الذي قبله، إنه يقول إنه يمنعه من تناول الحلوى لأن هذا الطعام سيضره لأنه مريض بالسكري. هنا أقول له نعم، لقد فهمت فهما سليما، لأنك نظرت في سياق الكلام ففهمت الكلام على النحو الصحيح. نعود إلى الآية التي معنا، وهي قوله تعالى: وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُم. المشكلة أنك تفهم هذه الآية دون أن تقرأ الآية التي قبلها. تقول لي وماذا تدل الآية التي قبلها؟ أقول لك الآية التي قبلها تشير إلى من يجب على المسلمين قتلهم أو قتالهم. تعال بنا نقرأ الآية التي قبل هذه الآية. ماذا يقول الحق تبارك وتعالى؟ يقول: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. الآن هل فهمت شيئا؟ الله عز وجل لا يأمر المسلم أن يقتل كل أحد يلقاه هكذا، وإنما يأمره بقتال
من يقاتله، أي من يبدأه بالقتال، من يبدأ بالاعتداء عليه، من يحاول أن يرده عن دينه وأن يفتنه في عقيدته. هنا يجب على المسلم أن يرد هذا الاعتداء، أن يرد هذا العدوان. إذن الآية التي قبل هذه الآية تشير وتدل على أن المسلمين مأمورون بقتال من يقاتلهم، من يعتدي عليهم، فإذا ردوا العدوان وانتهى الأمر يكفوا، بدليل أن الحق سبحانه وتعالى قال: فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. ثم أيضا لو نظرت في الآية التي بعد هذه الآية ستجد تأكيد الحق سبحانه وتعالى على نفس هذا المعنى، حيث يقول تعالى: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. إذن هل المسلم هو الذي يبدأ بالقتال؟ هل المسلم هو الذي يعتدي أولا؟ لا، ولكن المسلم يرد العدوان الواقع عليه. إذن القتال في الإسلام ليس غاية في نفسه، وإنما هو وسيلة للدفاع عن النفس وعن العقيدة التي اختارها الإنسان لنفسه. ولعل في هذا المقام يحسن بنا أيها المشاهد الكريم أن نبين شيئا مهما، وهو أن الله عز وجل وإن كان قد شرع القتال دفاعا عن النفس وعن العقيدة، إلا أنه وضع له ضوابط وأخلاقيات كلها تؤكد على أن القتال ليس غاية في نفسه، وإنما هو وسيلة تفعل عند الضرورة. يعني أريدك أيها المشاهد الكريم أن تعرف أخلاقيات القتال في الإسلام. لماذا؟ حتى تعتز بدينك وتعرف أن دينك الإسلامي دين رحمة وسلام، نعم، وليس ادعاء ولا ترويجا. نحن في الأيام الأخيرة شاهدنا اعتداء العدو الصهيوني اليهودي على أرض فلسطين، وشاهدنا كيف قتلوا الأطفال وكيف قتلوا النساء وكيف قتلوا الشيوخ. تعال بنا الآن لأسرد لك بعضا من أخلاقيات القتال في الإسلام. إن ديننا الحنيف ينهى أثناء القتال والحرب عن قتل النساء والأطفال والشيوخ، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا ولا صغيرا ولا امرأة. كذلك نهى الدين الإسلامي عن قتل المتعبدين الذين لم يشتركوا في الحرب، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن قتل الولدان وعن قتل الرهبان الذين يتعبدون في الصوامع. كذلك نهى الإسلام عن الإفساد في الأرض وقت القتال، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغرقن نخلة ولا تحرقنها ولا تعقروا بهيمة ولا شجرة تثمر. كذلك أمر الإسلام باحترام الميت وعدم التمثيل بجثته، فقد ورد في الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المثلة. المثلة يعني تشويه جسد الميت وتقطيع أعضائه. كل هذه أخلاقيات وضعها شرعنا الشريف في الحرب والقتال، مما يدل على أن الإسلام لا يسعى لسفك الدماء ولا يسعى للعنف والصدام، وإنما يسعى لتكوين مجتمع تسوده المحبة ويسوده التسامح. وفي الختام نسأل الله العلي القدير أن يعصمنا من شر الفتن، وأن يعافينا من جميع المحن، وأن يصلح منا ما ظهر وما بطن، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.